السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو ديال اليوم غادي نشوفو لا رياليزاسيون ديال واحد لو بروغرام اللي كيمكننا اننا نديرو لا مانيبيولاسيون ديال واحد لافيشور ا 7 سيغمون ا 4 ديجيت ا ترافير 5 بوطون بوسوار. 4 بوطون بوسوار كيديروا لنا لانكريمونطاسيون ديال لي فالور اللي كاينين في لي ديجيت، كل فالور في ديجيت بوحدها، يعني شاك بوطون بوسوار كيتحكم في ديجيت وحده في لافيشور. و لو 5 بوطون بوسوار كيدير لنا لا غوميز ا زيرو ديال توت لي فالور اللي في لافيشور. باش نزيدو نوضحو اكثر لو بروغرام غادي نديرو لا سيمولاسيون وغادي نشوفو، يعني كما كتشوفو كل بوطون بوسوار كيتحكم في اون فالور اللي مافيشيا في شاك ديجيت. و لو 5 بوطون بوسوار كيدير لنا لا غوميز ا زيرو. لا رياليزاسيون ديال هاد لو بروغرام هذا غادي نديروها بلوجيسيال فلو كود لا فيرسيون 5. كنختاروا الخيار الاول كريي نوفيل الغوريغرام فلو كود. اوكي، كنختاروا لا بوس اللي خدمنا بها في لا سيمولاسيون في ايزيس، يعني لا بوس بيك 16F 877. اوكي، تخرج لينا هاد الانترفاس هادي اللي نقدروا نديروها ليها لا بيرسوناليزاسيون. هاد لو بانو هذا هو ديال السيمولاسيون، نقدروا نديروا ليه لا بيرسوناليزاسيون ديالو، يعني نحيدوا هاد ليكريتور هادي ونقدروا نبدلوا لا كولور ديال لارير بلان ونحيدوا هاد لاغري هادي. هاد لا بيرسوناليزاسيون كتبقى اوبسيونيل على حساب كل واحد كيفاش باغي يشوف لو طابلو ديالو او الانترفاس ديال اللوجيسيال. اول حاجه كنكليكيو على افيشاج وكنختاروا ليكسبلوراتور دو بروجي. هاد ليكسبلوراتور دو بروجي في لي زونغلي ديالو كيعطينا لي فاريابل اللي غادي نخدمو بهم في البروغرام اي لي سو بروغرام او لا لي ماكرو اللي غادي نخدمو بهم في البروغرام برينسيبال. اول حاجه غادي نديرو لي سورتي و لي زونطري ديالنا، غادي ندخلو لي سورتي هنا وغادي نديرو دو سيري دو لي وغادي نديرو ليهم لا بيرسوناليزاسيون بروبريتي اكستيريور. غادي نختارو فقط 4 ليد، نختارو اون كولور في لا سيري الاولى اون اوتر كولور في لا سيري الثانيه باش تبان لينا، مثلا فيغ. هاد لي دو سيري دو ليد اللي اختارينا، الاولى غادا تمثل لينا لي فالور اللي كيبانو في لي ديجيت ديال لافيشور هنا. هاد لي فالور هادو غادي تافيشاو لينا اون بينير وغادي تكونفيرتيساو للديسيمال اترافير هاد الكونفيرتيسور هذا 74 ال اس 47. بالنسبه لا دوزيام سيري ديال ليد غادي دير لينا الكونترول ديال لي 4 ديجيت ديال لافيشور. هاد لي 4 ديجيت هادو اللي خارجين من البيك هنا وداخلين لهاد لي ترانزستور ان بي ان، ومن لي ترانزستور ان بي ان داخلين لافيشور او لا داخلين لي ديجيت ديال لافيشور، يعني كل ليد كتمثل لينا اون ديجيت دافيشور. وغادي نمشيو نديرو اون سيري دو بوطون بوسوار، حتى هي غنديرو لها البروبريتي، غادي نختارو فقط 5 اللي غنخدمو بهم. لا بوزيسيون على حساب كل واحد كيفاش باغي يشوف السيمولاسيون ديالو. من بعد غادي نديرو لا كونيكسيون ديالنا مع لو بيك او لا لافيكتاسيون ديال لي زونطري او لي سورتي. غادي نشوفو نفس لافيكتاسيون اللي عندنا في ايزيس باش ما يكونش عندنا واحد المشكل في لا سيمولاسيون ملي نابلوديو البروغرام في ايزيس او في البيك اللي في ايزيس. لي سورتي ديال لي ديجيت كاينين في البور بي من 0 حتى ل 4. من الاحسن انكم ديروا واحد الطابلو ديال لي زونطري و لي سورتي وديروا فيه لافيكتاسيون ديال لي بيت اللي غادي يكونوا مافيكتين لكل اونطري و سورتي عندنا في البروغرام باش ما يكونش هناك واحد المشكل او ما يكونش هناك اختلاف او اختلال في البروغرام. نقدروا نديروا واحد الطابلو وندخلوه للسيمولاسيون ديالنا اترافير اون ايماج. انا سبق لي درت هاد الطابلو هذا جي ايماج وندخلوا الطابلو هنا وتحترموا هاد لي زونطري و سورتي باش يكون عندنا لي ميم افيكتاسيون اللي كاينه في ايزيس في لا سيمولاسيون باش ما يكونش عندنا شي مشكل في لا سيمولاسيون.
يعني كما قلنا لي 4 ديجيت كاينين في البور بي من الديجيت 1 حتى الديجيت 4 كاينين في البور بي من البيت 0 حتى البيت 3. كونيكسيون بور بي 0 1 2 3. بالنسبه لي سورتي اللي غادي يكونوا داخلين الكونفرتيسور ديالنا A B C D غادي يكونوا في البور سي من البيت 0 حتى البيت 3 0 1 2 3. بالنسبه لي بوطون بوسوار كاينين في بور دي من البيت 0 حتى البيت 4، يعني نفس لي سورتي لي زونطري اللي كاينين بور بي سي اي دي. من بعد ما درنا لافيكتاسيون ديال لي زونطري سورتي في ميكرو كونترولور غادي نبداو البروغرام ديالنا. اول حاجه غادي نديرو لي فاريابل اللي غادي نخدمو بهم هنا في البروغرام. هاد لي فاريابل هما دي فالور اللي قابلين للتغيير اترافير لا مانيبيولاسيون اللي غادي نديروها هنا في البروغرام. غادي نحتاجو 4 فاريابل اللي غادي يمثلوا لينا لي فالور اللي غادي يبانوا لينا هنا في هاد لا سيري دو ليد، واللي غادي يمثلوا لينا لي فالور اللي غادي تافيشاو في لافيشور 7 سيغمون. باش نبدلو او ناجوتيو اون فاريابل غادي نمشيو لهاد لونغلي هذا ونمشيو للفاريابل ونديرو اجوتي نوفو. هاد لا فاريابل تقدروا تسميهم كيما بغيتو، ولكن من الاحسن يكون السميه صغيره حيت باش تسهل لك لا مانيبيولاسيون وسط البروغرام. فالور 1 غادي نسميوها فال 1، فالور انيسيال غادي تكون 0. لو تيب ديال لا فاريابل يقدر يكون اما 1 اما 0 بوليان، او لا يقدر يكون مثلا 0 من 0 حتى ل 255، او لا يقدر يكون هاد لي تيب كاملين. حنا غادي نحتاجو فقط اون فالور اللي من 0 حتى ل 255 اللي هي من 0 حتى ل 9، يعني غنختارو لو دوزيام تيب. اوكي غادي نديرو لا ميم شوز بور لي زوتر فاريابل. فال 2 فالور انيسيال 0 ميم تيب. بالنسبه لي 5 بوطون بوسوار غادي نحتاجو ليهم 5 فاريابل، كل فاريابل غادي تاخد ليطا ديال شاك بوطون بوسوار، يعني اما اكتيف او نو اكتيف، يعني اما 0 او لا 1. اجوتي نوفو بي بي 1 فالور انيسيال ما نحتاجوش نديروها حيت غياخد ليطا ديال البوطون بوسوار. لو تيب ديال هاد لا فاريابل هو بوليان، يعني غياخد اما فغي او لا فو 1 او لا 0. وغادي اجوتيو لي 4 autres variables ديال لي بوطون بوسوار. من بعد ما اجوتينا لي فاريابل اللي غادي نخدمو بهم وسط البروغرام غادي نبداو في لو سو بروغرام ديال الملتيبليكساج اللي غادي يكون وسط البروغرام ديالنا. هاد لو سو بروغرام غادي ندخلو لهاد لونغلي باش نديروه. لونغلي هنا خاص بلي ماكرو اولا بلي سو بروغرام، وغادي نكليكيو على ماكرو اجوتي نوفو، وغادي نسميو هاد لا ماكرو ملتيبليكساج. تقدروا تسميوها بالسميه اللي بغيتو، ولكن حنا باش نعرفوا راه ديال ملتيبليكساج غادي نسميوها ملتيبليكساج. اوكي وغادي نبداو ليديسيون ديال هاد لا ماكرو اولا هاد لو سو بروغرام. اول حاجه غادي نديرو لافيشاج ديال لي 4 فالور ديالنا اللي غادي يبانو في هاد لا سيري دو ليد. باش نختارو باش نديرو هاد لافيشاج غادي نديرو 4 سورتي، وغادي نديرو لو بور اللي درنا فيه هاد لا سيري دو ليد اللي غادي تمثل لينا لي فالور اللي في لافيشاج. لي ليد اللي خصصناهم حنا الافيشاج هما لي ليد اللي كاينين في البور سي كما شفنا هنا ا بي سي دي اللي غادي للكونفرتيسور كاينين في البور سي من البيت 0 حتى البيت 3. on clique deux fois et on choisit le port C. le port C اول حاجه غادي نديروها في لا بروميير سورتي غادي نختاروا لا فالور او لا فاريابل اللي درنا ليها الكونفيغوراسيون قبيله اللي هي فال 1. فال 1 غادي تافيش لنا فين في البور سي في لي 4 بيت اللي اختاريناهم انهم يكونوا خارجين الكونفرتيسور، يعني لا فالور اللي غادي تاخذ هاد الفاريابل هادي اللي هي فال 4 غادي تافيش لنا في هاد لو ماسك كومبلي اللي من 0 حتى 3، يعني غادي تافيش لنا اون كود بينير في 4 بيت.
Même chose pour les autres variables. Copier, coller pour faciliter la manipulation du programme. Val2, val4, il y a valeur 4 pour la variable numéro 4. من بعد ما درنا لا كونفيغوراسيون ديال هاد لي 4 فاريابل اولا لي 4 فالور اللي غادي تافيشاو لنا في هاد لا سيري دو ليد اولا هاد لو ماسك كومبلي اون كود بينير. غادي نختاروا الان فين غادي يبانوا هاد لي فالور، يعني لو ديجيت اللي غادي تبان فيه كل فالور. كيفاش غادي نقوموا بهاد العمليه؟ غادي ناكتيفيو اولا غادي نديزاكتيفيو الديجيت اللي غادي يبان فيه او اللي غادي تبان فيه شاك فالور اترافير هاد لي ليد هادو. باغ اكزومبل درنا البيت 0 خصصنا الديجيت نيميرو 1، غادي ناكتيفيو لا بيت نيميرو 0 اولا الديجيت نيميرو 1 ونديزاكتيفيو لي زوطر ديجيت بالنسبه لهاد لا فالور هادي. كيفاش غادي نقوموا بهاد العمليه؟ اول حاجه قبل ما نقوموا بهاد العمليه غادي نديروا واحد لو ديلي ما بين شاك فالور. هاد لو ديلي غادي يكون مثلا ديال 10 سكوند ما بين لو شونجمون ديال شاك فاريابل. هاد لو ديلي علاش؟ باش في لافيشاج اولا في لا سيمولاسيون في ايزيس اولا في البرونشمون اون ريال ديال لافيشور 7 سيغمون 4 ديجيت ما يكونش هناك واحد التداخل ما بين لي ديجيت، يعني لا فالور اللي كاينه في الديجيت الاولى يبان منها واحد الجزء على حسب هذيك لا فيتاس اللي كيتبدل بها لو بروغرام، لا ديجيت الاولى تخلط مع لا ديجيت الثانيه وهكذا دواليك. درنا هاد لو ديلي اولا لو بوز باش كل ديجيت يكون ما بينها وبين الديجيت الاخر واحد ديكالاج، يعني في الشونجمون ديال لي فالور. غادي نشوفوا هاد الشونجمون غادي نشوفوا في لا سيمولاسيون. قلنا باش ناكتيفيو اولا نديزاكتيفيو لو بيت اولا لو ديجيت اللي غادي تافيشا فيه لا فالور اولا شاك فالور، غادي ناكتيفيو هاد لي ليد اولا نديزاكتيفيوهم اترافير هاد لي سورتي هادو. باغ اكزومبل الا بغينا نافيشيو هاد لا فالور 1 في بي 0 غادي نختاروا نديرو واحد السورتي نديروها من بعد لا فالور 1 ونختاروا فيها اور بي بيت اونيك ماشي ان ماسك كومبلي. حنا غنتحكموا في بيت وحده اي في سورتي وحده ديال الميكرو كنترولور يعني بيت اونيك، وغادي نختاروا فيها لا فالور 1 يعني تاكتيفا هذاك السورتي بي 0 ولا البيت اونيك يكون اكتيفي. وميم شوز بالنسبه لي زوطر فالور كنديروا هنا كوبي كولي. باش نديروا هاد العمليه كنكليكيو على كونترول وكنجليسيو بلا سوري كما كتشوفوا معنا. غادي نديرو لا ميم شوز بور لا دوزيام فالور، غادي نديرو من بعد اون سورتي غادي نديرو فيها البي وبيت اونيك 1 غادي ياخد لا فالور 1. هاد البيت اونيك 1 كيمثل لينا لا دوزيام ليد اولا لو دوزيام ديجيت ديال لافيشور. وغادي نكملو نفس العمليه بالنسبه لي زوطر فالور. كوبيي كولي بيت اونيك 2 اللي كيمثل لينا ديجيت نيميرو 3 وبيت اونيك 3 غادي ياخد لا فالور 1 اللي كيمثل لينا ديجيت نيميرو 4. حنا اكتيفينا شاك بيت في شاك شونجمون ديال هاد لي فالور اللي درنا اولا لي فاريابل اللي درنا باش يتافيشاو لنا في شاك ديجيت. مي عندنا واحد المشكل، خاصنا نديزاكتيفيو لي زوطر ديجيت باش ما يكونش عندنا واحد التداخل في لي فالور في لي ديجيت ديال لافيشور ويكون عندنا واحد لو كود اللي ما بينش اولا دي فالور اللي ما بينيش. باش نديرو هاد العمليه هادي غادي نديزاكتيفيو البيت اللي كان قبل. مثلا غادي نديرو واحد السورتي هنا وغادي نديرو البورت بي. مثلا الا بغينا نافيشيو اون فالور غادي نافيشيو مثلا في الديجيت نيميرو 1 اللي هو افيكتي البيت نيميرو 0 غادي نديزاكتيفيو لي زوطر ديجيت اولا لا ديجيت اللي كانت قبل. مثلا ديجيت اللي غتكون قبل بي 0 هي بي 3 غادي نديرو ليها بيت اونيك 3 ونعطيوها لا فالور لي 0 غادي ديزاكتيفا. ميم شوز بور لي زوطر فالور. سورتي هنا بيت اونيك هنا درنا لاكتيفاسيون في البيت نيميرو 1 غادي نديزاكتيفيو البيت نيميرو 0.
bit unique 0 نعطيه la valeur 0 في port B. Même chose, bit unique 1 ياخد la valeur 0 في port B. Notre sortie bit unique 2 غادي ياخد la valeur 0 في port B. Voilà. باش نعاودو نفهمو هاد القضيه غادي نديرو واحد الشرح عاوتاني بسيط. يعني الان عندنا بي 3 واخده لا فالور 0 و بي 0 واخده لا فالور 1. يعني بي 0 اكتيف و لي زوتر ديجيت نو اكتيف او لي زوتر بيت بي 1 بي 2 بي 3 نو اكتيف. يعني هاد لا فالور اللي كاينه في البور سي فالور 1 غادي تافيشي لنا فقط في الديجيت اللي هو الديجيت 1 اللي مافيكتي لا بيت 0. ميم شوز بور لي زوتر فالور. فالور نيميرو 2 البيت 0 خدات 0 يعني ديزاكتيفات، والبيت 1 خدات 1 يعني تاكتيفات. يعني الديجيت 1 اولا الديجيت نيميرو 2 غادي يكون اكتيفي في لا فالور نيميرو 2 et ainsi de suite. الان من بعد ما كملنا بروغرام او لو سو بروغرام ديال الملتيبليكساج غادي نبداو في لو بروغرام برينسيبال ديال لافيكتاسيون ديال شاك بوطون بوسوار لهاد لي فاريابل اللي درنا. باش نديرو هنا غادي نبداو اول حاجه نديرو واحد البوكل بوكل انفيني طونك 1 لو بروغرام فا سو ريبيتي ا لانفيني، وغادي نبداو نافيكتيو في لي زونطري ديال لي بوطون بوسوار. عندنا 5 بوطون بوسوار يعني 5 اونطري. لي بوطون بوسوار اللي عندنا كاينين في البور دي، يعني في لا بروغراماسيون ديال لونطري غادي نديرو بور دي لا فاريابل غادي نديرو فيها لي فاريابل اللي خصصناهم لي بوطون بوسوار، يعني بي بي 1 بي بي 2 بي بي 3. كل بوطون بوسوار غادي يكون في اون بيت بريسي على حساب هاد لو طابلو اللي كنا درنا. بي بي 1 غادي تاخد لا بيت نيميرو 0 يعني بيت اونيك 0. هاد لونطري اللي هي في البور دي واللي في الفاريابل بي بي 1 غادي تكون في لا بيت 0. ميم شوز بور لي زوتر اونطري بور دي بي بي 2 بيت اونيك 1 et ainsi de suite. Bouton poussoir 1 2 3 4 et 5 bit 0 1 2 3 et 4. الان باش نخصو اولا باش نديرو الفعل اللي غادي يقوم به هذا البوطون بوسوار اولا لاكسيون اللي غادي يقوم بها البوطون بوسوار، غادي نديرو ان فونكسيون اللي سميتها ديسيزيون، يعني فونكسيون سي. هاد لا فونكسيون سي كنديروها ابري شاك اونطري اللي درنا، وغادي نبروغراميوها على الشكل التالي. غنديرو سي لو بوطون بوسوار 1 est active. Si le bouton poussoir est actif, qu'est-ce qui va se passer? يعني غادي تانكريمونطا لنا لا فالور اللي كنا درنا قبل في لافيشاج. لا فالور مثلا 1 غادي تانكريمونطا لنا 1، يعني فالور 1 فالور 1 ايكال فالور 1 بلس 1. و ميم شوز بور لي زونطر اونطري. Valeur 2 égale valeur 2 plus 1 si BP2. بالنسبة للبوطون بوسوار نيميرو 5 قلنا غادي نديرو به لا غوميزا 0. هاد لا غوميزا 0 غادي نديروها على الشكل التالي. كنختارو لونطري وكنديرو لا ديسيزيون سي بي بي 5 est active, qu'est-ce qui va se passer? غادي نديرو valeur 1 est égal à 0. نرجعو للستار. valeur 2 est égal à 0. valeur 3 est égal à 0 et valeur 4 est égal à 0. الان من بعد ما درنا البروغرام ديال لانكريمونطاسيون وديال لا غوميزا 0 ديالنا،
غادي نحتاجو اننا نديرو واحد لا فونكسيون اللي سميتها انتربسيون. هاد لا فونكسيون اللي هي مهمه وعندها دور كبير عندنا في البروغرام ديالنا. هاد الانتربسيون غادي تمكننا من اننا نخدمو هاد لو بروغرام ديال الملتيبليكساج ابار على لو بروغرام برينسيبال ديالنا ديال لانكريمونطاسيون. يعني هاد البروغرام ديال الملتيبليكساج يبقى خدام ابار على لو بروغرام ديالنا، يعني بواحد فريكونس ابار فريكونس بوحدو مي ما مأثراش بهاد لو بروغرام برينسيبال. باش نقوموا بهاد العمليه غادي نديرو لانتربسيون خارجه على البوكل ديالنا، يعني في الديبي ديال البروغرام. هاد لانتربسيون غادي تاكتيفي لينا واحد الطومبوريزاسيون تي ام ار. غادي نكليكيو هنا وغادي نديرو انترنال كلوك. خليو لا فريكونس ديال لانتربسيون كما هي، خصها تكون سريعه باش دير لنا واحد لافيشاج اللي هو مزيان وما يبانش الديكالاج ما بين لي ديجيت في لا سيمولاسيون. وغادي نديرو لابيل ديال الماكرو اللي كنا درنا قبيله ديال الملتيبليكساج في هاد لانتربسيون هادي. يعني كنكونفيغوريو هاد تي ام ار في لانتربسيون، كنختارو تي ام ار هنا، كنديرو لا بروبريتي، كنختارو هاد انترنال كلوك اوكي، وكنديرو الماكرو، كنديرو لابيل ديال الماكرو ديال اللي اختارينا فيها الملتيبليكساج ونكليك سير اوكي. يعني في لو ديبي ديال لو بروغرام غاتاكتيفي هاد لانتربسيون اللي غادي دير لينا هاد الماكرو، غتبقى تخدم لينا الماكرو بواحد لا فريكونس اللي هي ابار على لو بروغرام برينسيبال. البروغرام ديالنا بري دابا، ولكن غيبقى خاصنا واحد المشكل. الحل ديال واحد المشكل اللي شنو هو، يعني اشاك فوا كون كليك سور لو بوطون بوسوار، هاد لو كليك هذا كيبقى à l'infini. يعني اشاك فوا كو لو بوكل سو ريبيت غادي يبقى لو كليك ديال هاد لو بوطون بوسوار مانتوني، يعني هاد لانكريمونطاسيون غتبقى مانتوني. يعني ما عندناش واحد الكونترول على هاد لانكريمونطاسيون. اشاك فوا كون كليك سور لو بوطون بوسوار غادي تانكريمونطا 1 بلا فيتيس ديال لا فريكونس اللي غادي بها الميكرو كونترولور. باغ اكزومبل حنا عندنا في هاد الميكرو كونترولور اون فيتيس ديال 19 ميغا تقريبا، 19 ميغا يدمي تقريبا. يعني اشاك فوا كون كليك سور لو بوطون بوسوار غادي تانكريمونطا 1 بلا فيتيس ديال 19 ميغا هرتز. هاد لانكريمونطاسيون ما غادي تبانش واضحه وما غادي يكون عندنا حتى ايفي. باش نحلوا هاد المشكل هذا غادي نديرو واحد لوبيراسيون اللي هي ديسيزيون، ولا ميم اونطري غادي نديرو ليها كوبي كولي، وغادي نديرو هنا سي بي بي 1 et active. Qu'est-ce qui va se passer? On va faire un petit boucle ou une petite boucle. غادي تكون عندنا بوكل صغيره وسط لو بروغرام برينسيبال. يعني الا كليكينا على البوطون بوسوار هنا غاتاكتيف هاد لا ديسيزيون وي، غادي تكون اون انكريمونطاسيون دو لا فالور 1 بار 1، ولكن غادي يبقى لنا البروغرام مبوكلي في هاد البلاصه هادي. يعني طونك هاد لو بوطون بوسوار مانتوني غادي يبقى في هاد لو بوكل، غيمشي لهاد لو بوين ا وغادي يرجع لهاد البوين جونكسيون، وغادي يبقى يتعاود حتى نغولاشيو هاد لو بوطون بوسوار عاد يطلق ويمشي لو بروغرام برينسيبال ويبقى البوكل يتعاود ثاني. هاد العمليه غادي نعاودوها في كاع هاد لي بوطون بوسوار اللي درنا باش ما يكون عندنا مشكل. الا لو بوطون بوسوار اللي مكلف بلا غوميزا زيرو هذاك ماشي مشكل حيت ما فيش اون انكريمونطاسيون. لا غوميزا زيرو ما تحتاجش، يعني واخا تبقى تعاود ماشي مشكل، ما غاديش تشكل لينا مشكل في لا سيمولاسيون. الوغ من بعد ما درنا هاد العمليه هادي، كل بوطون بوسوار درنا فيه اون بيتيت بوكل باش يبقى هذاك لو بوطون بوسوار او هذيك لانكريمونطاسيون مانتوني. يعني يتانكريمونطا ب1 صافي حتى نرولاشيو البوطون بوسوار عادي يكمل هذيك الساعه لو بروغرام عادي. الا كما اتفقنا عليه هاد البوطون بوسوار الاخر اللي مكلف لا غميزه زيرو ما نحتاج نديرو ليه هاد العمليه هادي. غادي نديرو دابا واحد لا بيتيت سيمولاسيون باش نشوفو لو بروغرام ديالنا واش فيه دي زيرور او لا. غادي نديرو بلاي هنا ونشوفو لانكريمونطاسيون ديالنا. يعني كما كتشوفو كاين اون انكريمونطاسيون غميزه زيرو. فوالا قبل ما نديرو لا كومبيلاسيون ديال البروغرام ديالنا باش نحصلو على داك الفيشي اكزاديسيمال اللي غادي نديرو في الميكرو كونترولور في ايزيس، غادي نديرو هنا بيلد، نديرو اوبشن بروجيكت، وغادي نبدلو هاد لا فيتيس ديال
لورلوج غادي نديرو فيها 1 ميجا هرتز باش ميكونش عندنا دي زيرو في السيميلاسيون في ايزيس. غادي نديرو فقط 1 ميجا كافيه. اوكي، عاد هاديك الساعه نقدروا نديرو لا كومبيلاسيون ديالنا. غادي نكليكيو على كومبيلي بروغرام او لارغوليغرام فيغ ان فيشي اكزاديسيمال. اوكي، وكما كتشوفوا لو بروغرام كيدير لا كومبيلاسيون. غادي نتسناو حتى يكمل من بعد 30 ثانيه ونرجعوا باش نديرو الفيشي في ميكرو كونترولور في ايزيس. في اللوكود كمل لا كومبيلاسيون ديال البروغرام. غادي نمشيو للدوسي اللي مسجلين فيه لو بروغرام وغادي نلقاو فيشي اون اكزاديسيمال. غادي نمشيو لايزيس اون كليك دو فوا وغنمشيو للبروغرام فايل نديرو هاد الباركورير هنا نوفو دوسي افيشور 7 سيغمون 4 ديجيت اكزاديسيمال. اوكي، لا ميم فريكونس اللي درنا قبيله في لوكود 1 ميجا هرتز. اون كليك سير اوكي ونبداو لا سيميلاسيون ديالنا. كما كتشوفوا شاك بوطون بوسوار في لانكريمونطاسيون بار 1 في شاك ديجيت، و لو سانكيام بوطون بوسوار كيدير لا غوميز ا زيرو. كنتمنى اني نكون استوفيت الشرح في هذا البروغرام في لوكود. ما تنساوش ديروا ابوني للقناه ديالنا على اليوتيوب و لاباج ديالنا سور فيسبوك. شكرا على المتابعه.